أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقد ذكرت واقعة قتل عصماء في الجمعة الماضية، وقلت بأن هناك واقعة أخرى مشابهة لها، وهي الأخرى تبدو قصة ملفقة ومختلقة، ألا وهي قصة قتل أبي عفك اليهودي. لقد وردت في كتب السيرة واقعة مختلقة، وهي واقعة قتل أبي عفك اليهودي، وتفصيلها كما يلي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للصحابة ذات يوم: من لي بهذا الخبيث؟ يعني أبا عفك، أي من ينتدب إلى قتله. وكان أبو عفك شيخا كبيرا، حتى قيل أنه قد بلغ 120 سنة، وكان يحرض الناس على رسول الله صلى الله عليه وسلم ويعيبه في شعر له. فقال سالم بن عمير رضي الله عنه، وهو أحد البكائين وقد شهد بدرا، قال: علي نذر أن أقتل أبا عفك أو أموت دونه. فطلب له غرة، أي غفلة. فلما كانت ليلة صائفة، أي شديدة الحر، نام أبو عفك بفناء بيته، أي خارجه. فعلم بذلك سالم رضي الله عنه، فأقبل نحوه، فوضع السيف على كبده، ثم تحامل حتى خش السيف في الفراش، وصاح عدو الله صيحة مهولة، فتركه سالم رضي الله عنه وذهب. فقام إلى أبي عفك ناس من أصحابه، فاحتملوه وأدخلوه داخل بيته، فمات عدو الله. هكذا وردت هذه الواقعة في أحد كتب السيرة، ولكنها لم تروى بسند موثوق به، كما أنها لم تذكر في الصحاح الستة، غير أنها مذكورة في بعض كتب السيرة مثل السيرة الحلبية والشرح للزرقاني والطبقات الكبرى لابن سعد والسيرة النبوية لابن هشام والبداية والنهاية وكتاب المغازي للواقدي وسبل الهدى والرشاد وغيرها.
ولكنها غير مذكورة في معظم كتب التاريخ مثل الكامل في التاريخ وتاريخ الطبري وتاريخ ابن خلدون وغيرها، غير أنها مذكورة في بعض كتب التاريخ أيضا كما ذكر. لقد ذكر في هذه الواقعة أيضا على شاكلة واقعة عصماء أن هذا الشخص كان يحرض الناس على عداوة النبي صلى الله عليه وسلم، فلما خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بدر ظفره الله بما ظفره فحسده وبغى. ثم إن التعارضات الداخلية في رواية قتل أبي عفك تجعل هذه الواقعة مشبوهة. فمثلا هناك اختلاف في شخصية القاتل، فيرى ابن سعد والواقدي أن قاتل أبي عفك هو سالم بن عمير، في حين أن بعض الروايات الأخرى تذكر أنه سالم بن عمر. وعند ابن عقبة قتله سالم بن عبد الله ابن ثابت الأنصاري. وعن ابن هشام عن الواقدي أن سالما قتله تلقائيا غضبا، ولكن ورد في بعض الروايات أنه قتله بأمر من رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهذا ما ذكره ابن هشام. وهناك اختلاف في ديانة المقتول أيضا، فقال ابن سعد كان أبو عفك يهوديا، في حين أنه لم يكن يهوديا عند الواقدي. ثم هناك اختلاف في زمن القتل أيضا، فيرى الواقدي وابن سعد أن هذه الواقعة حدثت بعد مقتل عصماء بنت مروان، بينما حدثت عند ابن إسحاق وابن هشام وغيرهما قبل مقتل عصماء. يتضح من هذه التعارضات الواضحة أنها مجرد قصة ملفقة ومزيفة وليست لها أي حقيقة. ولكن لو قبلنا جدلا قتل أبو عفك بهذه الطريق، فإن جرائمه الأخرى من التحريض على قتل رئيس الدولة وعلى الحرب من خلال شعر الهجاء الاستفزازية ومن تعريض أمن العامة للخطر وإشعال نار الحرب كان يكفي لعقوبة الإعدام ضده، وهي الأمور التي يتم إيقاع عقوبة الإعدام من جراءها في هذه الأيام أيضا إن ثبت مثل هذا التمرد ضد أي حكومة. أما مجرد السب والشتم فلا يمكن أن يكون سببا لقتل أحد. على شاكلة قصة عصماء لم يرد ذكر أي ردة فعل من قبل اليهود بعد مقتل أبو عفك، فلو حصل هذا فعلا لكانت هناك ردة فعل من قبل اليهود، ولكن لا يوجد له أي ذكر، بل إن صمتهم دليل قاطع على أن هذه الحادثة وهمية. ويجدر بنا أن نتذكر هنا أيضا أن الزمن المذكور لهاتين الواقعتين هو قبل معركة بدر أو بعدها مباشرة، وجميع المؤرخين متفقون على أن أول صراع بين المسلمين واليهود كان غزوة بني قينقاع. فلو كانت مثل هذه الواقعة قد حدثت قبل بدر لذكروها في سياقها وذكروا تفاصيلها. وكان من حق اليهود في هذه الحالة أن يعترضوا على المسلمين بناء على واقعتي قتل أبي عفك وعصماء، متحججين بأن المسلمين بادروا بالتحرش بهم، ولكن لم يذكر في أي مكان أن يهود المدينة قد أثاروا مثل هذا السؤال بخصوص هاتين الواقعتين. أما ما قاله حضرة ميرزا بشير أحمد في كتابه سيرة خاتم النبيين عند ذكر واقعتي قتل عصماء وأبي عفك فهو كما يلي: بعد أحداث بدر سجل الواقدي وبعض المؤرخين الآخرين حادثتين ليس لهما أثر في كتب الحديث والتاريخ المعتبرة والروايات الصحيحة، كما أنه لا تثبت صحتهما دراية إذا أمعنا النظر فيهما، ولكن لأنهما تؤديان إلى إثارة اعتراض في الظاهر ضد النبي صلى الله عليه وسلم، لذلك ذكرهما بعض المؤرخين المسيحيين كالعادة بأسلوب مشين للغاية. ولقد ذكر بخصوص هاتين الحادثتين الوهميتين أن امرأة تدعى عصماء كانت تعيش في المدينة المنورة،
وكانت عدوة شرسة للإسلام، وكانت تنفث سموما كثيرة ضد النبي صلى الله عليه وسلم، وتحرض الناس عليه في أشعارها التحريضية، بل كانت تحرضهم على قتله. وأخيرا تفاقم غضب عمير بن عدي أحد أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، فقتلها ليلا في بيتها وهي نائمة. فلما أطلع النبي صلى الله عليه وسلم على ذلك لم يوجه اللوم إلى ذلك الصحابي، بل وكأنه أثنى على فعلته. هكذا ذكرت هذه الواقعة. لا يعني القول أثنى على فعلته أن النبي صلى الله عليه وسلم قد فعل ذلك حقيقة، إنما ذكر على هذا النحو في رواية هذه الواقعة التي أثبتت بطلانها سابقا. أما الواقعة الثانية فذكر أنه كان هناك رجل يهودي كبير في السن اسمه أبو عفك يعيش في المدينة المنورة، وهو الآخر كان يقول شعرا استفزازيا ضد النبي صلى الله عليه وسلم ويحرض الكفار على قتاله وقتله. وأخيرا ذات يوم غضب أحد أصحابه وهو سالم بن عمير وقتله في فناء منزله ليلا. هذا ما يذكر بخصوص هذه الواقعة. يقول حضرة ميرزا بشير أحمد أن الواقدي وابن هشام قد نقلا بعض الأبيات الاستفزازية التي قالها أبو عفك وعصماء ضد النبي صلى الله عليه وسلم. لقد ذكر السير ويليام ميور هاتين الواقعتين في كتبه بطريقة مشينة جدا، والمستشرقون الآخرون قد ذكرهما بطريقة معينة ليقولوا إنه قد تمت ممارسة مثل هذه الظلم، لكن الحقيقة هي أنه لا يمكن إثبات صحة هاتين الحادثتين على ضوء قواعد الجرح والنقد، فإن أول ما يشكك في صحتهما أن كتب الأحاديث تخلو من هاتين الواقعتين، أي لم تذكر مثل هذه الواقعة في أي حديث بذكر اسمي القاتل والمقتول المذكورين. لم يتوقف الأمر على كتب الأحاديث فحسب، بل لم يذكرهما بعض المؤرخين أيضا، في حين أنه لو حدثت مثل هاتين الحادثتين حقا لما كان هناك مانع من ورودهما في كتب الأحاديث وفي بعض كتب التاريخ. لا يمكن إثارة الشبهة هنا بالقول أن هاتين الحادثتين كانتا تسببان ظاهريا في الاعتراض على النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة، لذلك ربما تركهما المفسرون وبعض المؤرخين أيضا، وذلك لأن هاتين الحادثتين على فرض صحتهما لم تكونا مدعاة للاعتراض إذا نظرنا إلى الظروف التي حدثتا فيها، أي أنه إذا كان أحد يحرض الناس ضد الحكومة ويؤلبهم فليست عقوبته بالإعدام جديرة بالاعتراض عليها، طبعا إن حصل فعلا كما ذكر. لذلك فمن الخطأ القول بأن المؤرخين أو المحدثين لم يوردوا في كتبهم هاتين الواقعتين لأنهما كانتا تسببان الاعتراض على النبي صلى الله عليه وسلم. كذلك لا يمكن أن تخفى على شخص لديه أدنى إلمام بالحديث والتاريخ حقيقة أن المحدثين والمؤرخين المسلمين لم يتركوا أبدا رواية لمجرد أنها تسبب في الظاهر اعتراضا على الإسلام ومؤسس الإسلام. والسبب في ذلك هو أن أسلوبهم المسلم به هو أنهم كانوا ينقلون كل رواية يجدونها صحيحة وفق قواعد الرواية، وما كانوا يترددون قطعا في نقلها بسبب محتواها أو مضمونها، بل إن من عادة بعض المحدثين ومعظم المؤرخين أنهم إذا بلغهم أمر أو قول عن النبي صلى الله عليه وسلم أو صحابته فإنهم يذكرونه بكل أمانة في رواياتهم، وإن كان ضعيفا أو غير موثوق به، تاركين للعلماء المستنبطين أو الباحثين القادمين أن يحسموا على ضوء أصول الرواية والدراية ما إذا كان ذلك الأمر سليما أم خاطئا، ويكون قصدهم بذلك أن يجمعوا كل ما ينسب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أو صحابته بغض النظر عما يكون صحيحا أو خطأ. ومن أجل ذلك قد جمع كل رطب ويابس في كتب التاريخ الأولى، ولكن هذا لا يعني أن كل تلك الروايات جديرة بالقبول، بل من واجبنا نحن أن نميز القوي من الضعيف منها. على كل حال، مما لا شك فيه أن أيا من المحدثين أو المؤرخين المسلمين لم يرفض أي رواية قط
لكونها تتنافى مع عظمة النبي صلى الله عليه وسلم أو صحابته، أو لأنها تعرض النبي صلى الله عليه وسلم أو الإسلام للطعن أو الاعتراض. فواقعتا قتل كعب بن الأشرف وأبي رافع اليهوديين اللتان تماثلان تماما واقعتي قتل عصماء وأبو عفك المزعومتين قد وردتا في كتب الحديث والتاريخ بمنتهى الصراحة والتفصيل، ولم يفت ذكرهما أيا من الرواة أو المحدثين أو المؤرخين المسلمين. فخلو كل كتب الأحاديث من ذكر واقعتي مقتل عصماء وأبي عفك اليهودي، بل سكوت بعض المؤرخين الأوائل عن ذكرها، لدليل قطعي تقريبا على أن قصة قتلهما مزورة، وقد وجدت طريقها في الروايات ومن ثم في كتب التاريخ. ثم إذا فحصنا تفاصيل هذه القصص لتبين لنا أكثر وبصورة يقينية أنها مزورة. فمثلا قد ورد في رواية مقتل عصماء التي رواها ابن سعد وغيره أن قاتله هو عمير بن عدي، ولكن ورد العكس في رواية ابن دريد، حيث قال أن قاتلها ليس عمير بن عدي بل هو غشمير. وقد خطأ السهيلي هذين الاسمين وقال بل قتلها زوجها الذي اسمه يزيد بن زيد كما ورد في الروايات. وورد في بعض الروايات أن أيا من هؤلاء المذكورين لم يقتل عصماء، بل كان قاتلها غير معروف الاسم وكان من قومها، كما ذكر ابن سعد وغيره أن اسم هذه المقتولة المزعومة عصماء بنت مروان. ولكن العلامة ابن عبد البر قال لم تقتل عصماء بنت مروان، بل الحق أن عمير قتل أختها ابنة عدي. أما وقت القتل فقد قال ابن سعد إنها قتلت عند منتصف الليل، ولكن الثابت من الرواية الزرقاني أنها قتلت وقت النهار أو في أول الليل على الأكثر، حيث ورد أنها كانت تبيع التمر عندها. كل هذه التفاصيل قد ذكرتها من قبل أيضا. وواقعة القتل الأخرى هي مقتل أبي عفك. قال ابن سعد والواقدي وغيرهما أن اسم قاتله سالم بن عمير، ولكن ورد في بعض الروايات أن اسمه سالم بن عمر. وقد ذكر ابن عقبة أن اسمه سالم بن عبد الله. كذلك ذكر ابن سعد أن أبا عفك كان يهوديا، ولكن الواقدي يقول إنه لم يكن يهوديا. كما يتضح من ابن سعد والواقدي كليهما أن سالم قتل أبا عفك نتيجة الغضب، ولكن ورد فيهما رواية تقول إنه قتل بأمر من النبي صلى الله عليه وسلم. وهناك اختلاف فيما يتعلق بزمن القتل، فقال ابن سعد والواقدي أن أبا عفك قتل بعد مقتل عصماء، ولكن ابن إسحاق وأبا الربيع يقولان إنه قتل قبل مقتل عصماء. فكل هذه الاختلافات تثير شبهة قوية على أن قصة قتلهما مزورة وملفقة، وإذا كانت فيها مسحة من الحقيقة فهناك أمر خفي ليس بوسعنا أن نجزم به وبطبيعته. وهناك دليل آخر على كون هاتين القصتين ملفقتين، وهي أن زمن وقوعهما الذين يذكرونه هو عصر قد أجمع كل المؤرخين على أنه لم يحدث فيه أي نزاع وخصومة بين المسلمين واليهود. فقد ورد في التاريخ أن من المسلم به أن غزوة بني قينقاع هي أول معركة حصلت بين المسلمين واليهود، وأن بني قينقاع كانوا أول اليهود الذين قاموا بإجراءات عملية في العداء للإسلام. فكيف يقبل بعد هذا أن القتل وسفك الدماء كانا قد حصلا بين الطرفين قبل ذلك؟ ثم إذا كانت مثل هذه الأحداث والنزاعات قد وقعت قبل غزوة بني قينقاع، فكان من المحال أن لا تذكر بين دواعي تلك الغزوة. كان لابد أن تذكر هذه الأحداث ضمن أسباب تلك الغزوة، وكان لابد أن يذكر اليهود أنه قد قتل شخصان منا بأيدي المسلمين على الأقل،
كان لابد أن يتذرع اليهود بسبب أحداث القتل هذه للاعتراض على المسلمين، وأن يثيروا ضجة بتقديم حالتي القتل هاتين، ويقولوا إن المسلمين هم البادئون في النزاع والاشتباك معنا. ولكن لم يرد في أي مصدر تاريخي قط، بل ولا في كتب هؤلاء المؤرخين الذين نقلوا روايات القتل هذه، أن يهود المدينة طعنوا في المسلمين بالإشارة إلى حادثي القتل هذين. وإذا كان البعض يظن أن اليهود ربما أثاروا الاعتراض ولكن المؤرخين المسلمين لم يذكروه، فهذا ظن باطل لا أساس له. ذلك وكما ذكرت آنفا لم يخف أي محدث أو مؤرخ مسلم اعتراضا أثاره المعارضون. فمثلا قد اتهم مشركو مكة المسلمين بهتك حرمة الأشهر الحرم بالقيام بسرية النخلة، ولكن المؤرخين المسلمين قد سجلوا هذه القصة والتهمة في كتبهم بكل أمانة. فلو كان هناك اعتراض من قبل اليهود على مقتل هذين الشخصين المزعومين لما خلا التاريخ من ذكره. باختصار، فمن أي منظور نظرنا إلى قصة القتل هذه فلا تثبت صحتها، بل يبدو أن أحد الأعداء اختلقها ونسب روايتها إلى بعض المسلمين فوجدت طريقها إلى رواياتهم، أو أن بعض المسلمين الضعفاء اختلق هذه القصة الباطلة لينسب إلى قبيلته الفخر الزائف المتمثل في قتل رجاله هؤلاء الكفار المؤذين، فدخلت مثل هذه الروايات في التاريخ، والله أعلم. هذه هي حقيقة هذه الأحداث على ما يبدو. ولكن كما أشرت آنفا، لو افترضنا جدلا أن هذه واقعات حقيقية، فأيضا لا يمكن الطعن فيها نظرا للأوضاع التي وقعت فيها، فقد سبق أن ذكرنا الأوضاع الخطيرة التي كان المسلمون يعيشونها. كان مثلهم كمثل شخص يحاط بنار هائلة تشتعل حوله من كل جهة ولا يجد منفذا للنجاة منها، ويحاصره أعداؤه المتعطشون لدمائه. وفي مثل هذه الحالة الخطيرة، لو أن شريرا ومثيرا للفتنة قام بإثارة الناس وإغرائهم ضد سيدهم ومولاهم صلى الله عليه وسلم وتأليبهم على قتله بنشر أبياته المؤججة، فماذا عسى أن يكون علاجه بحسب أوضاع ذلك العصر إلا أن يقتل ذلك الشرير؟ ثم إن هذا القتل قد تم بأيدي المسلمين في حالة استفزاز شديد لا يعد معه القتل العادي جديرا بالقصاص. فحتى المستشرق مارغوليس الذي يميل إلى عداء الإسلام عادة يعد المسلمين غير ملومين بسبب أحداث القتل هذه. فقد كتب السيد مارغوليس: لما كانت عصماء تؤلب أعداء محمد صلى الله عليه وسلم على قتله بأبياتها، إن كانت تلك الأبيات لها حقا، فمن المحال أن يعد قتلها ظلما وبدون حق بالنظر إلى أي مقياس للعدل في العالم. وليكن معلوما أيضا أن طريقة تأجيج مشاعر الناس بأبيات الهجو كان من شأنها أن تؤدي إلى نتائج خطيرة جدا في بلاد العرب أكثر من بلاد أخرى. ثم يجب أن يؤخذ بالاعتبار أن المجرمين وحدهم قتلوا دون الآخرين، وكان هذا عملا إصلاحيا كبيرا في دستور العرب المتداول عندها، حيث قتل المجرم ولم يقتل الآخرون، علما أنه فيما يتعلق بالأبيات المؤججة للمشاعر فأمر الانتقام عند العرب لم يكن يبقى ضمن نطاق بعض الأفراد، بل كانت الحرب الخطيرة تشتعل ضد القبيلة كلها. ولكن الإسلام بدلا من ذلك أقام مبدأ سليما، وهو أنه لا يعاقب على الجريمة إلا المجرم فقط دون أقاربه وأعزته. إذا كان عند السيد مارغوليس أي اعتراض فهو على طريقة العقاب، حيث قال: لماذا لم يعلن عن جريمة المجرمين ولماذا لم يقتلوهم قتلا رسميا؟ وجوابه: أولا، حتى لو سلمنا جدلا بصحة هذه الواقعات فكان هذا القتل فعلا فرديا من قبل بعض المسلمين قام به في حالة الاستفزاز الشديد، ولا يمكن أن يعتبر أمرا من النبي صلى الله عليه وسلم، كما هو واضح يقينا مما قاله ابن سعد.
ثانيا، لو نحسبه أمر النبي صلى الله عليه وسلم فرضا، فإن ظروف ذلك الزمن كانت بحيث لو اتخذ إجراء رسمي في قتل عصماء وأبي عفك وأبلغ أهالي القتلى مسبقا بأن رجالهم سيقتلون، لكانت عواقب ذلك وخيمة، وكان يخشى أن تشعل هذه الأحداث حربا شاملة بين المسلمين واليهود، وكذلك بين المسلمين والمشركين في المدينة. كتب حضرة مرزا بشير أحمد رضي الله عنه أن من الغريب أن السيد مارغوليس قد عد فعل القتل في ظل الظروف الخاصة للجزيرة العربية جائزا ومباحا، ولكن فيما يتعلق بطريقة القتل فلماذا لم ينظر إلى الظروف الخاصة لذلك الزمن؟ ولو أنهم أخذوا في الاعتبار ظروف الزمن في هذا الجانب أيضا، لربما اعتقدوا أن الطريقة المتبعة إذا كان القتل قد تم فعلا كان مناسبا وضروريا نظرا لظروف ذلك الوقت ولمصلحة الأمن العامة، لكن عمليا لم يحدث ذلك. باختصار، أولا، لا تثبت صحة أحداث مقتل عصماء وأبو عفك اليهودي رواية ودراية، ولو فرضنا أنها صحيحة فلا يمكن الاعتراض عليها في ظل ظروف ذلك الزمن. مهما يكن الأمر، فكانت أحداث القتل هذه أفعالا فردية لبعض المسلمين ارتكبوها في حالة استفزاز شديد، ولم يأمر النبي صلى الله عليه وسلم بها. وهذه التهمة بأن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بقتلهم باطلة تماما، فهذه كلها روايات موضوعة نسبت إلى النبي صلى الله عليه وسلم. وما كتبه هؤلاء المؤرخون كان ينبغي تحليله فيما بعد، وإنه من فضل الله تعالى أنه وفقنا لتصديق إمام الزمان عليه السلام، ونحن نفحص كل شيء ونفهم حقيقته أولا ثم نذكره، ونسعى للرد على أي اتهام من هذا النوع يوجه إلى شخص النبي صلى الله عليه وسلم. نسأل الله أن يهب العقل لهؤلاء العلماء الذين لا يستخدمون هذه الأشياء لمصلحتهم ويسعون لتشويه الإسلام. يقولون إنهم يخدمون الإسلام من ناحية، لكن في الواقع أفعالهم هي التي خلقت التطرف فيهم. نرجو من الله أن يرزقهم عقلا. والآن سأذكر أيضا بعض المتوفين. الأول منهم هو الأستاذ الدكتور ناصر أحمد خان المعروف باسم برويز بروازي، توفي مؤخرا في كندا عن عمر يناهز 87. إنا لله وإنا إليه راجعون. ولد المرحوم في قاديان، وكان والده مولانا أحمد خان نسيم داعية، ثم ظل ناظر الإصلاح والإرشاد لفترة طويلة، وكان ذا شخصية قوية جدا، وكان قد نظم فروع الجماعة بشكل جيد. والدته هي السيدة رحمة بيبي. تلقى السيد بروازي تعليمه الابتدائي في قاديان، ثم بعد حصوله على شهادة الثانوية العامة لم يلتحق بالكلية، لأن كلية تعليم الإسلام كانت في لاهور في ذلك الوقت، ولما انتقلت إلى ربوة سجل فيها هناك. حصل على شهادة البكالوريوس مع مرتبة الشرف عام 1958. حصل على شهادة الماجستير من الجامعة الشرقية في عام 1960، وعلى شهادة الدكتوراه من جامعة البنجاب في عام 1968. عين الأستاذ الدكتور ناصر بروازي محاضرا بعد حصوله على درجة الماجستير في اللغة الأردية عام 1960، وبدأ التدريس في الكلية الحكومية بمدينة مظفرقار، ثم بدأ المشاركة في النشاطات الأدبية. كانت مقالاته تنشر في جريدة الفضل وفي مجلات مصباح وخالد وغيرها، كما كان مولعا بالشعر، وكان يقول قصائد جيدة. وحين أنشئت كلية تعليم الإسلام في ربوة كرس حياته وجاء إلى هناك عام 1961 وعمل محاضرا
حتى عام 1969. وفي الفترة من عام 1969 إلى 1975 عين رئيسا لقسم اللغة الأردية في كلية تعليم الإسلام. وفي الفترة من 1975 إلى 1979 عين بروفيسورا زائرا في جامعة أوساكا للدراسات الأجنبية في اليابان، حيث بذل أثناء خدمته جهودا كبيرة لتحسين العلاقات بين الباكستان واليابان، كما ساعد في تأسيس الجماعة في طوكيو. عاد عام 1979 إلى باكستان، وبعد أن أممت الحكومة الكلية واصل التدريس في كليات مختلفة بباكستان كأستاذ مساعد. ومن عام 1986 إلى عام 1990 قام بالتدريس كأستاذ مساعد في الكلية الحكومية فيصل آباد، وواجه الكثير من الصعوبات خلال هذه الفترة بسبب أحمديته. وأخيرا وعندما كان يخشى أن يعتقل ترك كل شيء وجاء هنا إلى المملكة المتحدة، والتقى بالخليفة الرابع رحمه الله، ثم هاجر إلى السويد بأمر منه، وعمل أستاذا في جامعة أوبسالا بالسويد من عام 1991 إلى عام 2001. أثناء إقامته في السويد أصبح عضوا في لجنة جائزة نوبل للآداب، وخدم هناك لمدة 16 عاما. وهاجر إلى كندا عام 2003، وذاع صيت اسمه في عالم الأدب والتعليم. زوجته هي السيدة أمة المجيد بنت مولوي محمد أحمد جليل، ورزقه الله منها ولدين و3 بنات. تقول زوجته: كنا معا لمدة 63 عاما، وقف معي في جميع الظروف، في الفرح والترح وفي اليسر والعسر، ولأنني كنت الابنة الكبرى لوالدي وبقيت في ربوة، فلم يمنعني الدكتور بروازي قط من خدمة والدي، بل كان يعتني بهما أكثر مني. كان سلوكه تجاه جميع أقاربه وأصهاره مثاليا للغاية، وكان مثالا رائعا لإيتاء ذي القربى، وكان يعامل أقاربه بمنتهى الحب والإخلاص، ويشارك في كل أفراحهم وأتراحهم. يقول ابنه طاهر أحمد خان: كان يبتسم دائما في كل حال، وكان يحب الخلافة الأحمدية جدا، وكتب أنه ظل على اتصال معي حتى وفاته، وظل يطلب الدعاء حتى في مرضه الشديد في الأيام الماضية، حيث أبدى الأطباء يأسهم، وكان يصعب عليه الكتابة باليد، وفي البداية استمر في إرسال الرسائل الشفهية، ثم كان أحيانا يكتب الرسائل بيده المرتعشة وهو مستلق على سريره ويرسلها إلي للدعاء، وكان لديه إخلاص ووفاء عظيمان. ويكتب ابنه: أثناء إقامته في اليابان كان والدي قد حصل على جائزة الموسوعة، وهي كانت تعد جائزة كبيرة في ذلك الوقت، فتبرع بها لمكتبة الخلافة. وفي الثمانينيات منحت له الميدالية الذهبية للعلامة إقبال في الأدب، ولكن لكونه أحمديا لم يدعى إلى حفل توزيع الميداليات، وأرسلت ميداليته إلى بيته. تقول ابنته أمة الودود: كان والدي يعشق القرآن الكريم، وكان يتلو جزءا كاملا يوميا، وإذا كنت بحاجة إلى مرجع لمقال أو خطاب كان يخبرني في دقيقة واحدة بأنك ستجدين هذا الموضوع في آية كذا من سورة كذا. وتقول: إن والدنا علمنا أن نحب الخلافة، لقد منحني الثقة للتعبير عما يجول قلبي والتواصل مع الخلافة. وتقول ابنته الثانية سعدية: إن والدي كان محبا للخلافة، لقد رأيت دائما الحب الشديد والأدب الشديد للخلافة الأحمدية في خطابه وموقفه. كنت دائما أرى أن والدنا كان يكتب رسائل للخليفة قبل بدء كل عمل يطلب فيها الدعاء، وحتى في الأيام الأخيرة من مرضه عبر الطبيب عن قلقه وأبدى يأسا،
فبعد الخروج من غرفة الطبيب فورا قال لي: أحضري قلما وورقة، وكتب بالأيدي الضعيفة والمرتجفة رسالة للدعاء كما ذكرت من قبل. وكان يتصدق كثيرا، وكان يتصدق بكل ما يملك من مال. تقول حفيدته نائلة محمود: لقد رأيت وتعلمت من جدي ماهية الإيمان وكيفية الحب الصادق لله تعالى. كيف يبدو الحب الحقيقي لله؟ تقول: عجبت من حاله ومن رفعه سبابته مرارا وقوله الحمد لله الحمد لله باستمرار حتى آخر نفس له، ظل يردد الحمد لله إلى آخر لحظة. تقول: عندما رأيت حبه اشتعلت شعلة في قلبي بأن يرزقني الله تعالى نفس الحب للقرآن الكريم والخلافة كما كان لديه. غفر الله تعالى للمرحوم ورحمه ووفق بناته وأولاده أيضا لمواصلة حسناته. कहती हैं इनकी मोहब्बत को देखकर मेरे दिल में एक शोला भड़का है कि अल्लाह ताला कुरान पाक और खिलाफत से जैसी मोहब्बत उन्हें थी वैसी मुझे भी मिल जाए। अल्लाह ताला। الجنازة الثانية إلى المرحوم شريف أحمد خان بتي بن أمير خان من ربوة، وقد توفي قبل بضعة أيام عن عمر يناهز 88 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان المرحوم مشتركا في نظام الوصية، وترك وراءه أرملة وابنين وابنتين. أحد أبنائه يعمل في قسم حراسة المركز، وابنه الثاني السيد طاهر أحمد باتي يعمل داعية في سيراليون. يقول ابنه السيد طاهر أحمد: كان والدي يذكر أنه عندما تحققت النبوءة عن قتل الإكرام كان والده السيد أمير خان باتي في مقتبل العمر، وترسخ صدق الأحمدية في ذهنه عند تحقق تلك النبوة، ولكنه لم يتمكن من الذهاب إلى قاديان والبيعة لكونه في مقتبل العمر، ثم بايع على يد سيدنا الخليفة الأول رضي الله عنه لاحقا. عندما بدأت معارضة الجماعة في عام 1974 كان يسكن في مدينة لاليان قرب ربوة، فهجرها وانتقل إلى ربوة. كان يعمل في مصنع الغزل والنسيج، ولم يكتم كونه أحمديا قط، كما انتقل من مصنع إلى آخر، وكلما انتقل من مصنع إلى آخر كان يخبر الناس في محيطي بأني أحمدي، وإن كنتم تريدون البقاء على علاقة معي فلكم ذلك، أما أنا فسأعرف نفسي كأحمدي. يقول أخو المرحوم واسمه السيد لطيف أحمد من ألمانيا: كان المرحوم يعمل في مصانع الغزل والنسيج، فذات يوم جاء معارض للأحمدية في قسمه وقال: لقد علمت أنك أحمدي. فقال المرحوم: نعم أنا أحمدي. فدعا المعارض يكيل الشتائم للمسيح الموعود عليه السلام، وقال: الآن سيحدث أحد الأمرين، إما أنا سأبقى في هذا المصنع أو أنت. وحاول هذا المعارض تحريض أصحاب المصنع أيضا على عيث الفساد، فانصرف المرحوم إلى الدعاء في الحال، ودعا الله تعالى قائلا: يا رب انصرني لوجه مسيحك الموعود وأفشل هذه المؤامرة. وبعد هنيئها جاء بعض العمال إلى المرحوم وقالوا له: الرجل الذي أساء إليك جالس خارج المصنع في حالة يرثى لها، إذ قد اطلع أصحاب المصنع على سرقة كبيرة قام بها في صفقة وسرحوه من المصنع. كان المرحوم ملتزما بالصلوات الخمسة وصلاة التهجد وعاكفا على الدعاء دائما، وكان يقرأ أدبيات الجماعة بكثرة، وأخذ يقرأها أكثر من ذي قبل بعد التقاعد، وكان كتاب من كتب الجماعة موجودا تحت وسادته دائما للقراءة. كلما وجه خليفة الوقت أفراد الجماعة إلى دعاء معين انصرف إليه فورا. كان يكثر من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. يقول ابنه الذي يعمل داعية للجماعة:
عندما كنت أدرس في الصف السادس في المدرسة كان يقول لي والدي أن أقرأ الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم ذهابا إلى المدرسة وإيابا منها. وقال لي أيضا والدي كل يوم اقرأ الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم أكثر من 20,000 مرة. غفر الله له ورحمه ووفق أولاده أيضا للاستمرار في حسناته. الذكر التالي هو للمرحوم البروفيسور عبد القادر دهري، أمير الجماعة الأسبق في محافظة نواب شاه بباكستان، وقد توفي عن عمر يناهز 92 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. يقول ابنه السيد ثمر أحمد: لقد دخلت عائلتنا الأحمدية بواسطة والد المرحوم رئيس محمد مقيم خان دهري. كان المرحوم عبد القادر إنسانا شجاعا وصادقا، وما كان يشعر بالدونية في مجالسة شريحة منكوبة في المجتمع، مع أن جلوس المرء مع شخص فقير معه يعد أمرا معيبا بشدة بحسب التقاليد السائدة هنالك. لقد نال المرحوم من جامعة شهادة الماجستير في اللغة السندية. في تلك الفترة كانت المعاهد التعليمية قليلة جدا في إقليم السند، فبسبب رغبته العارمة في التعليم بدأ المرحوم يعمل مدرسا في كلية في مدينة حيدر آباد. عندما رأى عميد الكلية ولعه قال له: افتح معهد للتعليم في مدينة نواب شاه وابدأ في تدريس الصفوف المسائية. ففعل، وأحرز المعهد تقدما ملحوظا حتى ارتقى إلى درجة الكلية، وبسبب جهد المرحوم الدؤوب بدأت تعد من الكليات المعروفة في إقليم السند. كانت للمرحوم علاقات حميمة مع جميع كبار العائلات السياسية في إقليم السند، وكان يخبرهم بانتمائه إلى جماعة الأحمدية بكل صراحة ووضوح، وكان ينصح أولاده أيضا ألا يخفوا كونهم أحمديين ولا يخافوا في هذا السبيل أبدا. وكان يقول لهم في اللغة السندية دائما: إننا لابسون حلي الأحمدية وهذه خصوصيتنا. لقد تشرف المرحوم بترجمة معاني القرآن الكريم وكذلك ترجمة التفسير الصغير في مجلدين باللغة السندية بناء على أوامر سيدنا الخليفة الثالث رحمه الله. وفي عهد الخليفة الرابع رحمه الله رفعت على المرحوم و4 أشخاص آخرين قضية بحسب مادة القانون الباكستاني C-294 نتيجة نشر ترجمة معاني القرآن الكريم وكتيب آخر يشمل ترجمة آيات القرآن الكريم المختارة. كان المرحوم يتقن اللغة الأردية أيضا إلى جانب اللغة السندية، لدرجة كلما كتب إلى أحد كان المخاطب يتأثر بكتاباته كثيرا. كان المرحوم عضوا في مؤسسة فضل عمر أيضا. كان الطلاب الدارسون في الماجستير في الجامعة يستعينون به. كانت دائرة أصدقائه واسعة جدا. لقد ألف كتابا في اللغة السندية وهو يحتل أهمية كبيرة للأساتذة والطلاب. لقد سبق أن استخدمت لغة مسيئة عن قبيلة داهر في القاموس السندي، فقام المرحوم بإقناع العديد من الحكام في ضوء أحكام القرآن الكريم، فأزيلت تلك الكلمات المسيئة من القاموس. غفر الله له ورحمه ووفق أولاده للاستمرار في حسناته. ثم هناك ذكر للمرحوم البروفيسور الدكتور محمد شريف خان الذي كان يسكن في أمريكا، وقد توفي عن عمر يناهز 84 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان منضما إلى نظام الوصية بفضل الله تعالى. ولد في عام 1939 في تنزانيا. دخلت عائلته الأحمدية بواسطة والده الدكتور حبيب الله خان الذي دخل الأحمدية في تنزانيا. لقد تلقى المرحوم التعليم الابتدائي في قاديان، ونذر حياته لخدمة الدين نتيجة خطب سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه التي ألقاها في عام 1954 إلى عام 1955.
حين كان المرحوم يدرس في الصف الثامن، ثم نال شهادة الماجستير في علم الحيوان من جامعة البنجاب في عام 1963 وفاز بالميدالية الذهبية. وفي عام 1996 ميلاديا نال شهادة الدكتوراه في علم الحيوان من جامعة البنجاب. في عام 1963 بدأ الخدمة في كلية تعليم الإسلام في ربوة بأمر من سيدنا الخليفة الثالث رحمه الله، وظل يخدم إلى 35 عاما إلى أن تقاعد في 1998. نشرت قرابة 250 بحثا للمرحوم في مجلات عالمية، ونشر بحثه الأول في عام 1972 وكان عن الزواحف. كان يقوم ببحوث عميقة دائما، وخاصة حين قام ببحث عميق جدا عن الثعابين والزواحف وغيرها من حشرات الأرض. كنت أنا أيضا من تلاميذه. كان يأخذ صفنا إلى الخارج ويرينا أشياء مختلفة موجودة في الطبيعة من قبيل الحشرات وغيرها مع أنواعها المختلفة. وفي عام 2002 أكرم بجائزة عالم الحيوان للعام في باكستان. يقول السيد مجيب الله الشودري من أمريكا: في عام 2008 تحدثنا معه بشأن جمع التبرع لبناء مسجد، فقال: ليس عندي شيء لأقدمه، ولكن تعال إلى بيتي. وعندما وصلت إلى بيته جاءت زوجته أيضا وأخرجت صرة ووضعتها أمامي، كانت فيها حلي أهداها لها أبواها وأصهارها عند الزواج، وقالت: هذا كل ما نملكه فخذه. كان المرحوم ذا نفس نبيلة جدا ومتواضعا، كان يخالط الطلاب ويعاملهم كالأصدقاء، رحمه الله وغفر له. يقول ابنه الأكبر السيد ظفر الله: ذات مرة جاء بعض العلماء من أمريكا وكندا للقاء المرحوم، وقالوا: ليس هناك خبير أكبر من الدكتور محمد شريف في علم الحيوان. يقول ابنه السيد راشد زبير: كان المرحوم ملتزما بصلاة التهجد والصلوات الأخرى والصوم منذ شبابه، وكان يؤم الصلاة في مسجد القمر. بالإضافة إلى الصلاة مع الجماعة كان مولعا بتلاوة القرآن الكريم وتفسيره. كانت دائرة مطالعته واسعة جدا. يقول حفيده السيد مشهود أحمد خان: إن جدي كان إنسانا روحانيا جدا، وكانت معلوماته في العلوم عميقة جدا، وقد علمنا أن الأدلة على وجود الله تعالى موجودة في الطبيعة. كان ينصحنا بشدة دائما لأداء الصلاة في وقتها ولتلاوة القرآن الكريم بكثرة. كان يحب الخلافة كثيرا جدا، وكان يكتب إلى الخليفة ويسمع خطبه بالالتزام دائما، وينصح بذلك أهل البيت أيضا ويشجعهم. ندعو الله تعالى أن يوفق أولاده أيضا للاستمرار في حسناته، آمين. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.